مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في البرنامج الأكاديمي العالمي لتعلم اللغة الفرنسية. إذا هناك عدة برامج يمكنكم الضغط على لا لونغ فرونسيز والضغط على بلاي ليست والنزول إلى الأسفل، ستجدون جميع البرامج إن شاء الله بإذن الله. إذا السؤال الذي طرحته في الدرس السابق وهو: هل سنستعمل ألا أم أو في ملء الفراغات التالية؟ إذن أل غير موجودة في اللغة الفرنسية، تعوضها أو. إذن جو في، إذن بلاج اسم مؤنث نقول لا بلاج. إذن جو في على بلاج، على بلاج، جو في على بلاج. و tu vas travail نقول le travail، إذن اسم مذكر، إذن سنقول أو، سنستعمل أو. tu vas au travail. إذن je vais à la plage، أذهب إلى الشاطئ. tu vas au travail، تذهب إلى العمل. إذن هنا مشاهدينا الكرام ستجدوا كل ما تحتاجونه للتكلم باللغة الفرنسية. إذن parler français، تكلم بالفرنسية. برنامج عالمي نيفو A1، المستوى الأول، الدرس الثاني. إذن يمكنكم مشاهدة جميع الدروس بالضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، ستجدون جميع روابط البرنامج. وأيضا يمكنكم الضغط على لا لونغ فرونسيز واسم القناة والضغط على بلاي ليست وانزلوا إلى الأسفل، ستجدوا جميع البرامج. إذن عندما نريد أن نقول مثلا في منزلها، وسأقدم لكم عدة أمثلة عن طريق الجمل وسأشرح لكم الدرس ببساطة. إذن شي آل في منزلها أو عندها، الترجمة الحرفية تعني عندها، ولكن نقول في منزلها. وشي إيل، هناك خطأ هنا، عندما تريد أن تستعمل شي آل فإنك تجد عراقيل لاستعمالها في الجمل. تابعوا معي وإن شاء الله سنحاول أن نضع لها الحل. إذن شي آل، شي إيل غير موجودة بتاتا، لا نقول شي إيل، نقول شي لوي. إذن شي إيل عبارة خاطئة، إذن غير موجودة بتاتا. شي إيل غير موجودة، عبارة خاطئة، نقول شي لوي. نقول شي آل عندها وشي لوي عنده. وهناك من يقول شي آل وشي إيل، وهي عبارة خاطئة. إذن عندما تريدون أن تتكلموا هذا ما يسبب العراقيل في التكلم. إذن حاولوا أن تركزوا معي في هذا الدرس لكي تفرقوا بين شي موا، شي توا، شي لوي، شي آل، شي نو، شي فو، وشي أو وشي آل. إذن سأقدم لكم مثال عن طريق جمل. نقول مثلا il m'invite chez lui، دعاني إلى منزله. il m'invite chez lui، دعاني إلى منزله. chez lui تعني عنده أو في منزله، chez lui. إذن il m'invite chez lui، il m'invite chez lui. لم أقل chez il، عفوا chez il، لم أقل chez il، قلت chez lui. il m'invite chez lui، لم أقل chez il. إذن chez lui دعاني إلى منزله. إذن إذا أردت أن أقول دعاني إلى منزله سأقول il m'invite chez lui. وإذا أردت أن أقول دعتني إلى منزلها سأقول elle m'invite chez elle، دعتني إلى منزلها. elle m'invite chez elle. إذن elle m'invite chez elle، دعتني إلى منزلها.
لم أقول شي لوي، قلت شي آل. إذن للمؤنث نقول شي آل، للمذكر نقول شي لوي. إذن إلى منزله شي لوي، إلى منزلها شي آل. إذن سأطرح السؤال وسأكمل شرح الدرس. إذن نقول مثلا Elle va rentrer chez elle. سوف تدخل أو سوف تعود. Il va rentrer. المعنى العام هي ستعود إلى منزلها. نقول نحن إلى منزلها، هم يقولون chez elle. وهناك من يقول chez elle. هناك من يقول elle va rentrer chez elle أو il va rentrer chez elle. Il va rentrer chez. إذن بالنسبة للمذكر ماذا سنقول؟ chez lui أم chez il؟ سوف يدخل إلى منزله. سأحاول أن أضع الجواب في آخر الدرس. إذن سأحاول أن أكمل الدرس أو أن أتم الدرس. إذن سأحاول أن أتم الدرس. نقول مثلا Je déjeune chez moi. أتناول الغداء في منزلي. إذن je déjeune chez moi. إذن chez moi عندي، في منزلي. chez moi في منزلي. je déjeune chez moi. je déjeune chez moi. أتناول الغداء في منزلي. Tu déjeunes chez toi أو chez moi. Tu déjeunes نضيف S. Tu déjeunes chez moi. Tu déjeunes chez moi. تتناول الغداء في منزلي أو تتناول الغداء في منزلك. Tu déjeunes chez toi. Tu déjeunes chez toi. Tu déjeunes chez toi. Tu déjeune chez toi. Il déjeune chez moi. Il déjeune chez toi. أي تناول الغداء عندك أو في منزلك. عندك أو في منزلك. Il déjeune chez toi أو il déjeune chez moi. تناول الغداء عندي أو في منزلي. أو il déjeune chez lui. chez lui عنده. chez lui. il déjeune chez lui أي تناول الغداء عنده. il déjeune chez lui أو il déjeune chez nous عندنا. chez nous عندما نقول chez nous في منزلنا أو عندنا. chez nous. il déjeune chez nous أو il déjeune chez vous. تناول الغداء عندكم. chez vous عندكم أنتم. chez vous عندكم أنتم أو في منزلكم. عندكم أنتم أو في منزلكم. il déjeune chez vous. عندهن إذا تكلمنا عن المؤنث عندهن chez elles أو chez elles. إذن هناك مناطق في فرنسا وفي كندا وفي بلجيكا ينطقون chez elles، وهناك من ينطق chez elles. chez elles. إذن chez elles avec S الجمع عندهن هن. ولكن بالنسبة للمذكر إذا قلنا المذكر جمع المذكر عندهم، إذا قلنا عندهم سنقول chez eux. chez eux. il déjeune chez eux أو il déjeune chez eux. إذن chez eux. il déjeune. إذن لم نقول chez il avec S. لم نقول chez il avec S. قلنا chez eux. إذن بالنسبة للقواعد نقول chez eux لا نقول chez eux. ولكن في التكلم عندما نتكلم هناك من يقول chez eux في بعض المناطق. إذن لكي تفهموا النطق إذن أنتم حاولوا أن تقولوا chez eux وchez elles. chez eux وchez elles. chez elles. إذن il déjeune chez
زال. شيزال sans S. إذا قلنا ال sans S فنحن نقول عندها. شيزال avec S عنده. إذا سنحاول أن نطبق ما شرحته. إذا je vais chez lui. أنا ذاهب إلى منزله. chez lui. je vais chez elle. أنا ذاهب إلى منزلها. chez elle. إذن chez lui منزله. chez elle منزلها. يمكن أن نقول je vais chez moi. أذهب إلى منزلي. je vais chez toi. أذهب إلى منزلك. إذن منزلي. je vais chez toi منزلك أو منزلك. je vais chez toi منزلك أو منزلك. إذن je vais chez moi. je vais chez toi. إذن chez moi عندي. chez toi عندك. يمكن نقول أذهب عندك ولكن لا نقول في اللغة العربية أذهب عندك أو أذهب عندي. نقول إلى منزلي أو إلى منزلك. أو نقول chez nous و chez vous. je vais chez nous. أنا ذاهب إلى منزلنا. نحن منزلنا. je vais chez vous. أنا ذاهب إلى منزلكم. أنتم ذاهب إلى منزلكم أنتم. إذن je vais chez nous. je vais chez vous. يمكن أن نقول أنا ذاهب إلى منزلهن إن صح التعبير. elles chez elles. أنا ذاهب إلى منزلهن. أي أتكلم عن المؤنث جمع المؤنث إن صح التعبير منزلهن. ويمكنكم أن تضعوا أنتم التصحيح باللغة العربية إن كانت خطأ منزلهن. إذن حاولوا أن تضعوا التصحيح. أو je vais chez eux. أنا ذاهب إلى منزلهم. إذن chez eux منزلهم. chez eux. chez eux. إذن قلنا في السؤال il va rentrer chez elle. هل سنقول بالنسبة للمذكر il va rentrer chez il أو نقول chez lui. إذن الصحيح هو chez lui. إذن بالنسبة للمذكر نقول il va rentrer chez lui. سوف يدخل إلى منزلي. نقول il va rentrer chez lui وليس il va rentrer chez elle. إذن خلاصة الدرس. إذن نقول chez moi عندي أو في منزلي. chez toi عندك. chez lui وضعت خط أزرق أسفل chez lui لأننا نقول chez elle. نقول chez lui عنده. chez elle عندها. إذن حاولوا أن تكتبوا هذه الخلاصة على الأقل 5 مرات لكي تترسخ في ذهنكم. وحاولوا أن تنطقوها كما أنطقها. أيضا نقول chez nous عندنا. chez vous عندكم. chez eux عندهم. chez elles عندهن. chez eux عندهم. وضعت خط أزرق لا نقول chez elles نقول chez eux. و chez elles عندهن للمؤنث. chez eux لجمع المذكر. chez elles لجمع المؤنث. إذن حاولوا أن تكتبوا هذه الخلاصة 10 مرات وحاولوا أن تكتبوها أيضا باللغة العربية. وحاولوا أن ترسخوها في ذهنكم وتستعملوها في جمل. وإن شاء الله في الدرس القادم سأحاول أيضا أن أقدم لكم كل ما تحتاجونه للتكلم باللغة الفرنسية إن شاء الله بإذن الله. حاولوا يمكنكم أن تشاهدوا جميع البرامج سواء البرنامج العالمي الأكاديمي أو البرامج العادية. هناك أقوى برامج وأهم برامج. اضغطوا فقط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو واضغطوا على بلاي ليست وانزلوا للأسفل تجدوا جميع البرامج إن شاء الله بإذن الله. وأيضا بالنسبة لدروس البرنامج العالمي تجدون الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.